هل أدخل ولدي مدرسة حكومية أو يروح انترناشنال؟ أنا موظفة ومرتاحة في وظيفتي الحالية، بس جاني عرض وظيفي والراتب أعلى ب10%. ما أدري أقبل العرض أو لا. علاقتي مع إخواني مش اللي أتمناها الصراحة بسبب الماضي. ما أعرف نتصارح ببعض المواضيع أو لا. محتار أملك أو أقدمها للسنة الجاية. هذه أمثلة عشوائية من الرسائل اللي وصلتني خلال هذا الأسبوع فقط. حياتنا مليانة قرارات يجب أن احنا نتخذها. بعضها قرارات هامشية مثل وين نتعشى الليلة أو أي فيلم نشوف، لكن بين كل فترة تمر علينا مواقف مفصلية تتطلب علينا أن احنا ناخذ قرارات مدروسة بعناية، قرارات ما تسمح بالعشوائية والسذاجة. قرار زواج، وظيفة، دراسة، عمل، استثمار وغيره. لذلك من المهم أن نبحث عن طريقة مناسبة تساعدنا في اتخاذ قرارات جيدة. أنا محمد الحاجي وهذا بودكاست آدم من 8 لفهم أنفسنا وفهم الآخرين سعياً لحياة أفضل. بسبب التقدم التقني والصناعي اللي نعيشه، وكذلك نهوض قيم الفردانية اللي أعطت كل فرد الحرية في تقرير مصيره، صرنا نعيش في حقبة من وفرة من الخيارات. وفرة خيارات في كل شيء تقريبا، في السلع، في الخدمات، في الفرص، حتى في العلاقات وأنماط الحياة والهوايات. سابقا كان اتخاذ القرار أسهل بكثير لأنه أصلا ما كانت فيه خيارات وقتها، لكن اليوم القرار قرارك والمسؤولية عندك في الاختيار. يعني أبسط مثال المشاهدة التلفزيونية. سابقا كنا محصورين على القناة السعودية الأولى والثانية. القناة السعودية من أول يغيرون قناة يقولون غصب واحد. أما اليوم فالخيارات كثيرة جدا وفي أغلب نطاقات الحياة. أحد الباحثين الأمريكان حب يحسب متوسط عدد القرارات اللي ياخذها الشخص، واتضح أن الشخص الواحد ياخذ 35,000 قرار في اليوم، بداية من اختيار وجبة الفطور إلى اختيار فيلم السهرة. هذه الوفرة في الخيارات إيجابية في الكثير من الأوجه، وتعطي الإنسان مساحة من الحرية لتفصيل حياته كيفما يشاء. لكن وفي الجانب الآخر تعقدت عملية اتخاذ القرار، وصار على الإنسان عبء ثقيل اسمه عبء الاختيار والمسؤولية، وهذا ما يعرف بمعضلة الخيارات. أي أننا وقعنا في ورطة بسبب كثرة الخيارات. اعتقدنا أن توفير الخيارات للناس بيرفع من سعادتهم واستقلاليتهم، ولكن في الحقيقة كذلك ارتفعت معها معدلات القلق والتوتر والندم والسخط والحيرة والهواجيس. اللي يصير أني أكون أحيانا جالس في البيت ويعني جوعان ودي أني أطلب لي حاجة أكلها، فأدخل واحد تطبيقات التوصيل، أقعد أشوف الخيارات الموجودة، وغالبا ترى يكون مثلا خلاص أنه أنا قايل كذا اللي اسمع والله يبي لها برجر، وأدخل على أني بطلب برجر، بس أني أدخل التطبيق وعادي جدا أني أقعد ما يقارب يعني فعليا نص ساعة وأنا بس قاعد أختار المطعم، لأني أشوف المطعم الفلاني اللي أوكي والله هذا عنده كذا، بس يا أخي هذا عنده كذا برضو، بس لا لحظة هذاك الفلاني برضو عنده كذا. ولمواجهة هذا الطوفان الهائل من الخيارات طلعت حركات فكرية مثل مينيماليزم أو الحركة التقليدية وفن البساطة، اللي تدعو للتخلص عن كل ما هو فائض عن الحاجات الأساسية والرغبات المفرطة، حتى يعيش الفرد بسلام واستكنان وبساطة. وكذلك عندنا حركة كون ميري اللي أطلقتها سيدة يابانية ومؤلفة كتاب سحر الترتيب. هذه الحركة تتمحور حول ترتيب الحياة من الفوضى والخيارات المتكدسة. ولمواجهة تعقيد الخيارات كذلك نشوف الحين بعض المطاعم معنا بدأت تستثمر حاجة العميل للهدوء والبساطة وراحة البال، وبدأت بتقليص المنيو إلى أصناف محدودة جدا.
كثرة الخيارات زادت من صعوبة اتخاذ القرار عبر ورطتين. الورطة الأولى ورطة ما قبل القرار، وتعرف بشلل التحليل. إحنا لما نفكر في قرار معين الحين، وبسبب كثرة الخيارات وتعدد المآلات صرنا ندخل في دوامة من التحليل والمقارنات بين الخيارات إلى أن نصاب بالعجز في اتخاذ القرار، وتمضي حياتنا وإحنا في مكاننا ما قررنا شيء. مثل ما حصل مع الصياد الماهر خراش. هذا خراش طلع يوم للبر، وكل ما صوب سهمه باتجاه ظبي شاف ظبي ثاني أحسن وأسمن منه، لين ما صار يتردد ويتأخر في الصيد. وعلى هذا المنوال ظل طول الليل لين غلب النوم، ولما صحى لقى كل الظباء اختفت، حتى قالت العرب: تكاثرت الظباء على خراش فما يدري خراش ما يصيد. هذه كانت الورطة الأولى، وتعرف بورطة شلل التحليل. أما الورطة الثانية تعرف بندم القرار. إحنا لما نتخذ قرار معين ونشتري سلعة معينة مثلا، البعض يبدأ يقارن اختياره ببقية الخيارات اللي كانت ممكنة في السوق، وتبدأ سلسلة طويلة ومقلقة من أسئلة ماذا لو، ليش ما انتظرت، ليتني أخذت النوع الثاني، وألف ماذا لو. طيب، هل هناك عصا سحرية لاتخاذ القرار الصح؟ طبعا لا، ولو كنا نعلم الغيب لاستكثرنا من الخير وما مسنا السوء. ولكن ولحسن الحظ أن سنين طويلة في علم النفس والإدراك أنتجت لنا أدوات كثيرة تساعدنا في صنع القرار الأنسب لنا. ومن النماذج المميزة في صناعة القرار هو نموذج رائع طرحه الباحثان تشيب ودان هيث في كتابهم بعنوان الإنسان الحاسم Decisive. لما يصير موقف ونبدأ بالتفكير في الخيارات، الكثير منا يقع في خطأ التفكير الأبيض والأسود. تفكير إما هذا أو لا. هنا يكون الفرد سجين الخيارات محدودة بغير وجه حق، وكأن بيدك كشاف وتسلط الضوء فقط على زاوية واحدة في الغرفة، بينما عندك قاعة كبيرة مكتظة بالخيارات تنتظرك هناك. يمكن أن نرى هذا السلوك بشكل واضح عند الطلبة. أحد الباحثين أجرى مقابلات مع عشرات المراهقين حتى يفهم طريقة تفكيرهم واتخاذهم للقرارات. لاحظ بعد التحليل أن 6 من كل 10 قرارات يأخذوها المراهقين هي من صنف إما هذا أو لا. من أول ثانوي تقريبا كنت حاط في بالي هدف معين، اللي هو أني أروح مع GSP اللي هي بعثة كاوست، جامعة كاوست للعلوم والتقنية، أني أروح معهم جامعة اسمها UC بركلي. لكن للأسف الشديد يعني إن رفضت من البعثة والجامعة نفسها يعني. فقلت إذا ما جتني لا البعثة ولا الجامعة هذه، خلاص أنا ماني برايح مكان، بقعد بكمل دراستي هنا بالشرقية عند أهلي، يعني أريح لي من أروح مكان ثاني مو حلمي، خلاص أقرب لي مع أهلي. جتني قبولات من جامعات قوية، يعني نقدر نقول توب 30 على أمريكا، لكن أنا كنت حاط في بالي هدف واحد، يعني يا تجيني هذه يا ماني برايح، خلاص بقعد هنا. حتى إحنا البالغين أو المنظمات نعاني من هذا السجن الذهني أحيانا. ففي دراسة جمعت أرشيف القرارات في مجموعة من المنظمات، وجدت أن غالبية القرارات كان الحديث والنقاش فيها يا نمشي مع هذه الاستراتيجية يا لا. قليلة جدا القرارات اللي كانت فعلا تناقش عدة خيارات بشكل جاد. الأغلبية فقط كانوا يصوتوا نعم أو لا حول خيار واحد بدون اعتبار للبدائل الممكنة. تفكير الأبيض والأسود ليس مشكلتنا الوحيدة في اتخاذ القرارات، لأن سبق تكلمنا قبل شوي عن شلل الاختيار اللي أصلاً يحصل بسبب كثرة الخيارات. لكن خلونا نبدأ بمشكلة الخيارات المحدودة، ونتدرج لاحقاً في اختيار القرار الأنسب لما تصير عندنا خيارات كثير. ما العمل للخروج من ضيق الأبيض والأسود، من تفكير إما هذا أو لا؟ هناك عدة طرق الهدف منها توسيع الخيارات أمامك في اتخاذ القرار. أول خطوة بالطبع هو الوعي بأن هذا النوع من التفكير يعتبر مشكلة، وهذا خلصنا منه وفهمناها الحين إن شاء الله.
لأن صدق أو لا تصدق الكثير منا يعاني من التفكير الضيق، ولكن لا يعرف بأنه مصاب بهذه الطريقة من التفكير. وهذه مشكلة الجهل المركب، إن احنا نجهل إن احنا جاهلين. لتجاوز ضيق الخيارات هناك ما يسمى باختبار العدم. كل مرة تشوف نفسك محصور في خيار معين وتحاول إنك تكتشف خيارات أخرى، اسأل نفسك وش بتسوي لو هذا الخيار اختفى أو ممنوع عليك؟ مثال، لو أنت في وظيفة مرهقة جدا والقرار اللي أنت قاعد تفكر فيه الحين هل أستقيل أو لا، بدلاً من أنك تحصر نفسك بقرار الاستقالة، جاوب على السؤال التالي: لو أن الاستقالة أصلاً خيار غير متاح لك، انعدم هذا الخيار، وش بإمكانك تسويه حتى تحسن من الوضع؟ تطلع عندك خيارات عديدة، مثلاً أنك تطلب نقل إدارة أخرى، أو أنك تحاول الحصول على جدول دوام مرن أو عدد ساعات أقل، أو أنك تأخذ شهادات مهنية حتى تحصل على ترقية، أو حتى أنك تجد متنفس آخر خارج الدوام يساعدك في التعايش مع القلق والإرهاق. صحيح ممكن تكون الاستقالة هي الخيار الأمثل في نهاية المطاف، لكن المهم أن تصل لهذا القرار بعد اعتبار كل الخيارات المتاحة لك. هذا النوع من التمرين الذهني يجبرك على الانتباه للمساحات الجانبية والخيارات الأخرى، يحرك الكشاف عندك إلى الزوايا الأخرى اللي ممكن أنت تكون غافل عنها أو ناسيها. قررت إني أترك الجامعة تماما. كان في ضغوطات شخصية ومشاكل شخصية، يعني بعضها اضطرني إني أطلع من المكان اللي أساكن فيه وأسكن في استراحة الزملاء بالجامعة مدة 3 شهور. كان يمديني أأجل، كان يمديني أنسحب كذا على الأقل أبو سنة، أريح، تخفض ضغوطات وارجع أكمل. وللأمانة يعني من ناحية أني أستشير أحد وكذا ما كان في أحد قريب أثق فيه لدرجة أني أستشير بالموضوع هذا، وما كنت أصلا بستشير أحد، كنت راكب راسي وخلاص أنا ما أبي هالجامعة هذه كلها وببطل دراسة تماما. ما كان قرار صعب أبدا، يعني باقي لك ترم وتسحب على الجامعة، يعني أبدا ما كان قرار حكيم أبدا. يعني ممكن واحد يقول ماذا لو ما قدرت أكتشف خيارات أخرى ووصلت لطريق مسدود؟ ما العمل؟ لا تحارب لوحدك، ابحث عن شخص آخر مر بنفس التجربة، مو بالضرورة شخص خبير أو حكيم زمانه، يكفي أن عاش مشكلتك وتجاوز نفس ظروفك. فأهم ما يميز البشر هو تراكم الخبرة وتناقلها، والحمد لله احنا نعيش في مجتمع تراحمي يؤمن بأن زكاة العلم نشره، وأن المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص. فحتى لو لم يكن هناك في دائرة معارفك الصغيرة أحد عاش نفس المشكلة، عندك شبكات التواصل التي أصبحت ملاذاً للحيارى والمتسائلين، فلا تتحرج من طلب المشورة من أحد. للأسف الكثير ينأى عن طلب المساعدة لأنه قد يخجل من السؤال، أو قد يخشى أنه يظهر بمظهر الضعيف المتردد، أو أنه ببساطة عنده نزعة شديدة بأن يكون مستقل عن الآخرين. تذكر، كل من عاش على هذه الأرض احتاج في يوم ما لمشورة الآخرين. شخصياً عندي قاعدة: أي قرار مهم أستشير فيه 3 أشخاص من ذوي الخبرة والدراية والتجربة. فالشعار ينبغي أن يكون دوماً: ما خاب من استشار ولا ندم من استخار. في 2010 كنت أبغى استثمر في سوق الأسهم الأمريكي، ما كان عندي أي خلفية استثمارية، فبحثت وجدت شخص على تويتر محلل مالي ومستثمر في السوق الأمريكي ولديه الخبرة الكاملة في هذا الأمر. للأمانة قدم لي نصائح مالية رائعة جدا، والحمد لله حققنا عائد رائع جدا، ولا زلت ممتلة ولا زلت يعني أشكره على النصائح التي قدمها، وأيضا لا زلت أعمل بهذه النصائح في استثماراتي الحالية. الجميل في موضوع الاستشارة أنه ممكن تستشير نفسك كذلك. ابحث عن سيناريوهات وتجارب سابقة في حياتك قدرت تتجاوز فيها نفس المشكلة. ابحث عن ما يعرف ببقع الضوء. هل مريت بنفس المشكلة سابقا وقدرت تتجاوزها؟ حلل اللي صار وقتها واكتشف نقاط القوة. فمثلا
لو كانت عندك مشكلة في موضوع الالتزام بالقراءة وجالس تبحث عن خيارات تساعدك، تقدر ترجع بذكرياتك المواقف تفوقت فيها على نفسك والتزمت بالقراءة لمدة أسبوع مثلا. وش اللي حصل في ذاك الأسبوع وخلاك تنجح؟ هل حطيت لنفسك هدف واضح ومعين بعدد الصفحات مثلا؟ هل انضميت لمجموعة قراءة؟ هل جدولت القراءة بعد كل وجبة مثلا أو بعد كل صلاة؟ وإذا ما كان عندك موقف مشابه، ممكن تستفيد من بقع ضوء في مواقف أخرى، مثل أنك تستفيد من طريقة التزامك بالنادي في موضوع الالتزام بالصدقة. هل كنت تحط تنبيهات للنادي؟ هل حطيت لنفسك ديدلاين مثلا؟ تستطيع أن تستعير مفاتيح ناجحة في موقف معين لتفتح فيها أبواب المواقف الأخرى. بقع الضوء هذه تنفع للمنظمات كذلك أو للعائلة. ابحث عن قصص ناجحة حصلت لأحد داخل المنظومة أو أحد أقسامها، وحاول أنك تستنسخها مجددا، طبعا بما يتوائم مع موقفك وسياقك. فلو هناك أحد الأقسام مثلا نجح في خفض الميزانية أو تحقيق مستهدف إداري معين، هل ممكن تسترشد بتجربتهم وتحاول تطبق آليتهم في قسمك الخاص؟ في العائلة برضو، هل عندك أحد الأبناء اللي نجح في تحصيل الدراسي بشكل لافت؟ وش الفرق في تجربته؟ هل تقدر تسترشد بقصته في التخطيط لدراسة إخوانه؟ وهكذا. أول معضلة في اتخاذ القرارات هي ضيق الخيارات اللي نضعها لأنفسنا. يجب أن نعرف أننا نجهل العديد من الخيارات المتاحة، وعشان كذا حلول مثل سؤال العدم، استشارة النفس والآخرين، وحتى الاطلاع على تجارب مشابهة بيفتح أمامك خيارات كنت غافل عنها، ويساعدك أكثر لصناعة قرار أكثر حكمة. الآن وبعد ما حصرت الخيارات المتاحة عندك، تجي مرحلة تحليل هذه الخيارات حتى تشوف الأمثل منها. هنا يجي السؤال: أنا شلون أعرف أن هذا الخيار هو المناسب لي بالتحديد؟ المشكلة اللي تحصل في هذه المرحلة أنه أوكي، عندنا عدة خيارات، لكننا ننساق كثيرا خلف العاطفة والحدس بشكل غير واعي. فحتى عند وجود خيارات أخرى، نحن لا نقوم بتحليلها تحليل صادق وحقيقي حسب مصلحتنا على المدى البعيد. أصلاً حتى في أثناء بحثنا للخيارات تلاقينا نبحث عن المعلومات اللي تؤيد وجهة نظرنا واختيارنا، ونتجاهل المعلومات اللي ما تسلك لرغبتنا. وهذا ما يعرف بالانحياز التأكيدي confirmation bias، بالضبط اللي عبر عنه الإمام الشافعي في بيته الشهير: عين الرضا عن كل عيب كليلة، ولكن عين السخط تبدي المساوي. يعني مثل لما تقرأ الأخبار الرياضية تشوف نفسك تقبل كل المعلومات المؤيدة لفريقك، وتشكك كثير وتفند الأخبار السلبية عنه. ولنا في موضوع توثيق عدد البطولات خير مثال. كل فريق يبحث عن المصادر وطريقة الحسبة اللي تعظم من بطولات فريقه، ويشكك في حسبة الآخرين وبطولاته. هذا الكلام يعني كلام جماهيري. ما تبي ترد عليه؟ لا أبي أرد عبد الرحمن. هذا كلام جماهيري. يعني هذا كم حقه وكم حقه. يعني الجمهور يحترم يا أخي. كلام جماهيري، أنا ما قلت شيء، أنا ما أخطيت عليه. طيب هو ترى سؤال منطقي. إيه سؤال منطقي. هذا الانسياق العاطفي جيد في بعض المرات، بل ولا مفر منه، لأن الإنسان ليس فقط منطق وعقل، بل عاطفة ووجدان. لكن هناك قرارات تتطلب حكمة أكثر من مجرد الانصياع للنفس وهواها. الانحياز التأكيدي أشبه بالعمل يصيب الإنسان ويمنع من التفكر، كما وصف سبحانه وتعالى المنافقين في قوله في سورة الأعراف: لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. في دراسة شملت أكثر من 8,000 مشترك، اتضح للباحثين أن الإنسان يقبل ويفضل المعلومات اللي تؤكد وجهة نظره بمقدار الضعف أو دبل قبوله للمعلومات اللي تشير لشيء عكس وجهة نظره.
وهذه النزعة للقبول الأعمى تزداد أكثر وأكثر، خاصة في الأمور اللي بذل فيها الإنسان جهد ووقت. بمعنى تخيل نفسك استثمرت وقت وجهد في إعداد خطة للعائلة أو للشركة، غالباً ستطرب وستأنس لأي رأي يتوافق مع خطتك اللي تعبت عليها، وفي الجهة الأخرى بتشكك وتجادل وحتى تتجاهل وجهات النظر المعاكسة. وهذا مفهوم جداً لأنك استثمرت استثمار كبير في هذه المهمة وما تبغى تكتشف أن تعبك كان في غير محله. وقس على هذا في الكثير من الأمور. لهذا احنا نحتاج فعلاً الصلابة نفسية تساعدنا في طلب وجهات النظر المعاكسة، خاصة في القرارات المصيرية والمكلفة عاطفياً ومالياً. يجب أن نسأل الأسئلة المستفزة لرغباتنا. في وزارة الدفاع الأمريكية في قسم خاص اسمه قسم المعارضة، أو كما يطلق عليه داخلياً باسم The Murder Board. هدفها الرئيسي تحدي أفكار الآخرين، خاصة المتعلقة بالمهمات العسكرية. ويمكن أنك سمعت سابقاً عن مصطلح محامي الشيطان. محامي الشيطان هو الشخص اللي ياخذ دور المعارض في النقاشات. هذا المصطلح هو طقس في الكنيسة الكاثوليكية ويستخدموه أثناء تعميد القديسين الجدد. فعندما يتم ترشيح عدد من الأشخاص ليأخذوا لقب القديس، يكون هناك شخص مهمته إيجاد أسباب تحول دون اختيار هذا الشخص، يعني شخص يتحدى نزاهة المرشحين، ولذلك سمي بمحامي الشيطان. هذه الطريقة هدفها تزكية أصفى وأنقى المرشحين ليحملوا اللقب المقدس. What do you want? What do you want? It's not that simple. What do you want? طبعاً إنك تسأل أسئلة مستفزة لرغباتك فيها شعور غير مريح إطلاقاً، لكن في القرارات المهمة يجب أن نبحث بصدق عن المعلومات المفندة لانطباعاتنا الأولية. اسأل الأسئلة المستفزة، وخلي الأصدقاء والثقة من حولك يتحدوا اختياراتك حتى يكونوا محامي الشيطان في قضيتك. فصديقك من صدقك لا من صدقك. مثلا إذا قلبك يرفرف على سيارة معينة فقط لأجل البرستيج، بدلاً عن البحث عن المعلومات المريحة لك، اسأل ملاك هذه السيارة كم تقعد في الوكالة عادة لأجل الصيانة؟ وش أكثر أعطال السيارة؟ كيف سعرها لو بتبيعها بعد 3 سنين؟ وطبعاً كلما كانت الأسئلة دقيقة وموضوعية حول الحقائق أفضل بكثير من مجرد السؤال عن الرأي العام والانطباع. لتجاوز الانحياز التأكيدي وهوى النفس يجب أن نبحث عن ثغرات اختياراتنا. يجب أن نسأل الأسئلة المستفزة، ومن هنا ننطلق نحو القرار الحكيم. لما نكون في مرحلة تحليل الخيارات، من الرائع أن نقوم بعمل تجارب صغيرة قبل الجزم على اختيار معين. هذا الأسلوب يعتمد على التجربة الحقيقية كمقياس على جدوى خياراتنا. الكثير من الشركات تقوم على تجربة منتجاتها وخياراتها قبل ما تجزم على المنتج النهائي، وهذا ما يعرف ببروتوتايبينج. يعني مثلا جوجل في سعيها ومشروعها للسيارات ذاتية القيادة صممت واختبرت أكثر من 100 نموذج مختلف حتى تختبر أي النماذج أكثر كفاءة وفاعلية في القيادة. التجارب هذه تسمح لك باختبار قرارك وانت في سعة وعندك خط رجعة. فبدل ما جوجل تعتمد سيارة معينة وتنتج ملايين النسخ منها، تقدر تجرب النموذج أولا ومن ثم تختار وتصنع الأفضل. التجارب تسمح لك تكتشف ميولك بشكل حقيقي. فقبل ما تورط باختيارك وتستثمر الوقت والجهد فيه، جيد لو تشوف طريقة لاختباره على أرض الواقع. وهذا أسلوب حقيقة لم يوفى حقه في التوصيات والنصائح. فكم واحد منا تدبس في حياة ما تشبهها أبدا، وكان بإمكانه تفادي كل هذا بالتجربة المسبقة. لهذا بدأت العديد من الجامعات في الخارج تحديدا بتغيير شروط القبول على بعض التخصصات. مثلا إذا حاب تقدم على تخصص الطب لازم تكون عندك 100 ساعة عمل في المستشفى حتى تقدر تقدم على الجامعة. هل تحب تدرس قانون؟ اعمل بشكل جزئي في مكتب محاماة قبل خوضك للتجربة. وهذا ما يحصل الآن في عقود العمل معنا في المملكة. أول 3 أشهر تعرف بالفترة التجريبية،
الهدف من هذه الفترة هي التجربة السريعة اللي تقيس انسجام الموظف في البيئة الجديدة قبل أن يتم توقيع العقود الرسمية والإجراءات الطويلة. لا بل بعض الشركات المتبصرة الآن وضمن شروط التقديم على الوظائف صاروا يعطوا المرشحين مهام بسيطة مشابهة للوصف الوظيفي حتى يجربوا أدائهم في نطاق العمل قبل توقيع العقد. مرة كنت مخطط أني أسافر في أوروبا وذكرت الموضوع مع أحد الزملاء في العمل، فاقترح أنه يكون يرافقني في الرحلة، نسافر يعني تقريبا رحلة هتكون أسبوعين. فأنا من صدقا مهووس شوية، فعلى سبيل التجربة أنا كان عندي نزلة في نهاية الأسبوع نازل الجنوب، فقلت له إيش رأيك طب تيجي معايا في الجنوب نتمشى، أمطار، جو حلو وكل شيء. وأنا أشكر نفسي أني اقترحت هذا الاقتراح، لأن الشخص الله يهديه أنا هو ما حنتفق في السفر، فالله يهديه كان مثلا متعب في النوم، ما يصحى بدري، ما يتعبني في موضوع الصحيان، وأنا من الناس اللي يحبوا يصحوا بدري عشان أقدر أتمشى، أخذ وقتي في التمشية. بالإضافة لأنه متعب في موضوع الفلوس، كل شوية ليه كذا، ليه هذا سعره كذا، ليه كذا، لا ماني دافع زي كذا. فيعني المفترض حتى في السفر الواحد يكون شوية يعني يتبسط يعني ويتساهل في بعض الأمور. يعني نحن نتكلم عن مبالغ بسيطة، نتكلم عن مبالغ بالألوفات. يعني هذه التجربة ممكن وضحت لي إنه ما يصلح يسافر معايا. فبعد فترة يعني اعتذرت منه إني في ارتباط، اعتذار مؤدب إنه في ارتباط عائلي آخر، يعني في شخص من العائلة حيطلع معايا لرحلة الأوروبا هذه وخلاص. بعد ما تحصر الخيارات بتلاقي بعضها قريبة لقلبك وبعضها لا، بس جرب إنك تناقشها مع نفسك وتاخذ موقف الضد. استشير اللي تثق فيهم، ولو تقدر سوي لها تجارب بسيطة، فالتجربة خير برهان. أنا عارف ممكن البعض يقول عقدتها وهي بسيطة، وإن الحدس يكفي ومشاعري تكفي. الحدس متى يكون كافي؟ الحدس جيد فقط في المواقف المتكررة علينا، المواقف الروتينية اللي مرت علينا كثير، مثل زحمة الطرق. تقدر تعرف بالحدس لأي اتجاه تروح عشان تتغلب على الزحمة، لأنه موقف متكرر عليك وفهمت مداخله ومخارجه بشكل جيد، ما يحتاج تحليل. أو مثلا سلوك أحد أفراد العائلة، سهل تتنبأ بسلوكه وقراراته بالحدس. لكن للأسف الكثير من المواقف في حياتنا ليست منتظمة، فيصعب التنبؤ بها. الحدس يأتي أخيراً بعد أن نتدارس ونفهم الخيارات جيداً. الآن وبعد ما حصرت جميع خياراتك وحللتها جيداً وارتحت للتجربة واتخذت القرار بحول الله وقوته، هنا تكون أديت أمانتك تجاه نفسك بكل مسؤولية ونضج. خذ قرارك بكل إيمان، فإذا كنت ذا رأي فكن ذا عزيمة، فإن فساد الرأي أن تتردد. ولأن الحياة معقدة، ولأن هناك عوامل عشوائية كثيرة خارج تحكمنا، لازم تكون عندنا ذهنية متفتحة بأن بعض القرارات مآلاتها ما راح تكون مثل ما خططنا لها. ولعل أقرب وأكبر مثال على ذلك هو جائحة كورونا اللي غيرت حسابات العالم كله. دول وشركات وعائلات كانت عندهم خطط عظيمة بناء على معطيات صحيحة، ولكن جاء ما لم يكن في الحسبان وتبدل كل شيء. منع التجول للحد من انتشار فيروس كورونا الجديد ابتداء من الساعة 7 مساء وحتى تعليق الدراسة مؤقتا في جميع مناطق ومحافظات المملكة اعتبارا من يوم الاثنين 14. في حياتنا اليومية كذلك، أنت ممكن تخطط لآلاف الأشياء، لكن حالة الطقس المتغيرة تخليك تاخذ خطوات بديلة وقرارات أخرى. لا نستطيع التحكم بالعالم. كم مرة أخذنا قرارات واعية وفق معطيات معينة، لكن لاحقاً تغيرت المعطيات وصار في شيء جديد في الموضوع. كثير تحصل هذه المواقف، ولما تحصل لا ينبغي أن نقسو على أنفسنا إطلاقاً، ولا أن نقيم قراراتنا بأنها سيئة، بل يجب أن نتحلى بمرونة تساعدنا في التعامل مع المتغيرات. ولهذا
نطرح فكرة ممكن تساعدنا في تقليل الخسائر والتعافي من بعض القرارات. نستطيع أن نضع معايير المغادرة والتخلي، وهذا مفهوم كبير خصصنا له حلقة كاملة تجدونها في وصف الحلقة. باختصار، معايير المغادرة هي معايير تحددها وتصبح كأنها إشارة لك بأن الأمور لا تسير كما كان مخطط لها. مثال، لو قررت تدخل أحد عيالك في مدرسة دولية لكنك متخوف أن لغة العربية بتتأثر سلباً، تستطيع أن تضع معيار المغادرة كالتالي: لو طفلي صار ما يعرف يقرأ بنفسه سورة قصيرة في القرآن الكريم، هذا يعني بدء التفكير في نقله من هذه المدرسة والبحث عن خيار لمدرسة أخرى تعتني جيداً باللغة العربية. قوة هذا الأسلوب أنه يجعلك واعياً بتبعات قرارك، ويعطيك سلطة وقوة وحرية بتغيير قراراتك وفق المعطيات والمستجدات، فلا ينبغي أبداً أن نكون أسرى لقراراتنا. تذكر، مهما تعبت واجتهدت في صنع القرار الحكيم واتخاذ الخيار الأمثل، ستكون هناك عوامل أخرى خارجة عن إرادتك، ولهذا ينبغي أن نكون مستعدين دوما ومرنين للتأقلم مع الواقع حينها. يستحيل على الإنسان أن يعرف ما إذا كانت قراراته ستكون ناجحة أم لا. نجاح القرارات يعتمد على عاملين: الاجتهاد والتفكير المنهجي والأخذ بالأسباب، وهذا اللي شرحناه مسبقا، وكذلك عامل التوفيق والخيرة من رب العالمين. نحن نستطيع تحسين العامل الأول، وذلك باتخاذ القرار وفق منهجية واضحة تضمن حمايتنا من سطوة المشاعر وزلات العقل. ولكن لا ننسى أن كل هذه الخطوات مغلفة برحمة الله وقوته، والإيمان بأن أمر المؤمن كله خير، كما جاء في صلاة الاستخارة ودعائها: اللهم أني أستخيرك بعلمك وأستعينك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم أن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وأن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان، ثم ارضني به.